دعائے علقمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یا مجیب دعوت المضطرین، یا کاشف کرب المکروبین، یا غیاث المستغیثین، یا صریخ المستصرخین، ویا من هو اقرب الی من حبل الورید، ویا من یحول بین المرء وقلبه، ویا من هو بالمنظر الاعلی وبالافق المبین، ویا من هو الرحمن الرحیم علی العرش استوى، ویا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ویا من لا يخفى عليه خافية، ویا من لا تشتبه عليه الأصوات، ویا من لا تغلطه الحاجات، ویا من لا يبرمه إلحاح الملحقين، ویا مدرك كل فوت، ویا جامع كل شمل، ویا بارئ النفوس بعد الموت، ویا من هو كل يوم في شان، یا قاضی الحاجات، یا منفس الکربات، یا معطئ السؤالات، ویا ولی الرغبات، یا کافی المحمات، یا من یکفی من كل شيء ولا يكفي منه شيء في السماوات والأرض، أسألك بحق محمد خاتم النبيين وعلي أمير المؤمنين، وبحق فاطمة بنت نبيك، وبحق الحسن والحسين، وبحق 9 من ولد الحسين، فإني بهم أتوجه إليك في مقامي هذا، وبهم أتوسل، وبهم أتشفع إليك، وبحقهم أسألك وأقسم وأعزم عليك بالشان الذي لهم عندك، وبالقدر الذي لهم عندك، وبالذي فضلتهم على العالمين، وباسمك الذي جعلته عندهم، وبه خصصتهم دون العالمين، وبه أبنتهم وأبنت فضلهم من فضل العالمين، حتى فاق فضلهم من فضل العالمين جميعا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وإن تكشف عني غمي وحمي وكربي، وتكفيني المحم من أموري، وتقضي عني ديني، وتجيرني من الفقر، وتجيرني من المفاقة، وتغنيني عن المسألة إلى المخلوقين، وتكفيني هم من أخاف همه، وأسر من أخاف أسره، وحزونة من أخاف حزونته، وشر من أخاف شرا، ومكر من أخاف مكرا، وبغي من أخاف بغيا، وجور من أخاف جورا، وسلطان من أخاف سلطانا، وكيد من أخاف كيدا، ومقدرة من أخاف بلاء مقدرة علي، وترد عني كيد الكيدة ومكر المكر، اللهم من أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واصرف عني كيده ومكره وبأسه وأمانيه، وامنعه عني كيف شئت وأن شئت، اللهم اشغله عني بفقر لا تجبره، وببلاء لا تستره، وبفاقة لا تسدها، وبسقم لا تعافيه، وذل لا تقزه، وبمسكنة لا تجبرها، اللهم اضرب بذل نصب عينيه، وأدخل عليه الفقر في منزله، والعلة والسقم في بدنه، حتى تشغله عني بشغل شاغل لا فراغ له، وأنسه ذكري كما أنسيته ذكرك، وخذ عني بسمعه وبصره ولسانه ويده ورجله وقلبه وجميع جواره، وأدخل عليه في جميع ذلك السقم، ولا تشفي حتى تجعل ذلك له شغلا شاغلا به عني وعن ذكري، واكفني يا كافي ما لا يكفي، فإنك الكافي لا كافي سواك.
ومفرج لا مفرج سواك ومغيث لا مغيث سواك وجار لا جار سواك خاب من كان جاره سواك ومغيثه سواك ومفزعه إلى سواك ومهربه إلى سواك وملجأه إلى غيرك ومنجأه من مخلوق غيرك فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجائي ومنجايا فبك استفتح وبك أستنجه وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفى فأسألك يا الله يا الله يا الله فلك الحمد ولك الشكر وإليك المشتكى وأنت المستعان فأسألك يا الله يا الله يا الله بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني همي وغمي وكربي في مقامي هذا كما كشفت عن نبيك حما وغمه وكربا وكفيته حول عدوه فاكشف عني كما كشفت عنه وفرج عني كما فرجت عنه واكفني كما كفيته واصرف عني حول ما أخاف حولا ومعونة ما أخاف معونة وحم ما أخاف حما بلا معونة على نفسي مذلك واصرفني بقضاء هوائجي وكفاية ما أحمني حما من أمر آخرتي ودنياي يا أمير المؤمنين يا أبا عبد الله عليكما مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكما ولا فرق الله بيني وبينكما اللهم أحيني حياة محمد وذريته وأمتني مماتهم وتوفني على ملتهم واحشرني في زمرتهم ولا تفرق بيني وبينهم طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله صلوات الله عليكما وآتيتكما زائرا ومتوسلا إلى الله ربي وربكما ومتوجها إليك بكما ومستشفعا بكما إلى الله تعالى في حاجتي هذه فاشفعا لي فإن لكما عند الله المقام المحمود والجاه الوجيهة والمنزل الرفيع والوسيلة إني أنقلب عنكما منتظرا لتنجز الحاجة وقضائها ونجاهها من الله بشفاعتكما لي إلى الله في ذلك فلا أخيب ولا يكون منقلبي منقلبا خائبا خاسرا بل يكون منقلبي منقلبا راجحا مفلحا منجحا مستجابا بقضاء جميع هوائجي وتشفع لي إلى الله انقلبت على ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله مفوضا أمري إلى الله ملجأ ظهري إلى الله متوكلا على الله وأقول حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس لي وراء الله ووراءكم يا ساداتي منتهى ما شاء ربي كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله أستودعكم الله ولا جعله الله آخر العهد مني إليكما إن صرفت يا سيدي يا أمير المؤمنين ويا مولاي وأنت يا أبا عبد الله يا سيدي وسلامي عليكما متصل ما اتصل الليل والنهار
واصل ذلك إليكما غير محجوب عنكما سلامي إن شاء الله وأسأله بحقكما أن يشاء ذلك ويفعل فإنه حميد مجيد انقلبت يا سيدي عنكما تائبا حامدا الله شاكرا راجعا للإجابة غير آئس ولا قانت إباء عائدا راجعا إلى زيارتكما غير راغب عنكما ولا عن زيارتكما بل راجع عائد إن شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا ساداتي رغبت إليكما وإلى زيارتكما بعد أن زهد فيكما وفي زيارتكما أهل الدنيا فلا خيبني الله مما رجوت وما أملت وفي زيارتكما إنه قريب مجيب اللهم صل على محمد وآل محمد